المجتمع الفلسطيني، هاي من ناحية، وندخلها يعني فرحة لبيوتنا لأطفالنا. كمان إشي إنه ما نكون مجتمع صم، مجرد كل شيء عندنا نضال نضال نضال. هذا جزء من أجزاء النضال بشكل مختلف، إنه إحنا من مقومات الصمود إنه يكون في عندنا فرح.